طب اسيبه فين عشان اشوفه؟ بقول لك ايه، حرام امبارح ما سكت. انا عارفة. ما سكت امبارح لغاية ما طلعوه. ايه، فخليه يومين بعدين طلع عندهم. حرام، حي حي يعني حي حي حيحصل له اللي حصل لسوشي. بس انا باخد بالي منه وهو مش بيجري مننا. okay، طب تحطيه في الحمام عنده على الاقل، وخليه ده حمام يعني. بس هو مش بيجري مننا، بيحبنا. I'm very upset at him. وش بيه هو؟ ايش بيه هو upset؟ ايش هو اتكلمي عربي please. هو he's upset. هو عشان عربي يا ضربته. صح. ضربته. مش قوي يعني، عشان كده على راسه، عشان عمل بيبي في 4 مطارح، عمل كاكا ورجع، او مش عارفه لو رجع ولا كان كاكا تاني. Always toute option. He always gives you an option. طب where do I keep you بقى so I can keep an eye on you? Where do I keep you so I can keep an eye on you? صباح الخير. So I can keep an eye on you? On you. فين إبراهيم؟ اصحاب الفلك. أنا لازم I have to have my breakfast. إبراهيم صحي؟ كلنا كلنا صباح. إبراهيم. كل من صوت لي، شكرا لكم. إبراهيم. مين انت؟ مش انت اقل واحد. إيزو؟ انت كنت بالنص؟ لا. فين إبراهيم؟ اسمع، اقل. إبراهيم. إبراهيم، في حد عايز يشوفك. Hello boy. حلو كتير. حلو. والله دوقي. يا لهوي. انا بكل شيء بحط كاتشب كمان. انت كمان؟ حلو كتير والله، بس على الصبح بتجيب لك حموضه. لا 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 لا، ده كلام فاضي. كلام فاضي. لو مش حاسس فيك ما كنت قلت شيء. ايوه. شوي. بقى ما حط ال ليه؟ لا بقى ما حطيت الميكرو. ليه؟ بقى ما حطيت الميكرو. فين هو ده؟ وينه؟ المج تبع خولة اخذته؟ بدي شو؟ قد ايه صار له على ال live؟ يومين؟ بس يوم كتير. في اكل بطمع. nice. عم يشق الليرة. خدت انا دول بس هخاف لك من وين. لا بس. مش لا قطعوني وكده. حياتي. صباح النور. صباح النور. قولي ما تكوني. لا عادي. اسمع شو please، بس بدك تحط لي الجبنة، ما بقى تحطها مع الكيس لأنه بقى بتصير مي. okay. بدك أعطيك جبنتي؟ لا كمان بدي. شابة. باش انت امبارح تأثرت بس عامل لك هيك ايده صح؟ ما بعرف شو صار فيه. هيدي ال stress. بعرف انا كنت فايت stress بالقمه يعني فايت ماسك حالي هيك هيك. لا كبيرة الأغنية. والوقفه جنبه يعني لما تغني جنب هيك حدا يعني تخوف. انت فايت خيفان لانه بعدك اخر الغنية؟ ايه؟ شو؟ خيفان لانه بعدك اخر الغنية؟ ايه كل هدول. قد ايه اشتغلت عليها؟ لا لا نص ساعة. انا هات لا انت لا. انا مش شايف حد. بس لما طلعت انا وياه على ال rehearsal قعدت انا وياه لعبناها، خربطت شوي. وين حطيت؟ بس ما كان في كلمات، ما كان في كلمات. وضحكت وكملت وكمل معك. ما كان في كلمات. سمعها قام قال لهم بس sorry هذا، قال لهم هي الغنية مو لهذا الشاب. عم يشتغل على هيك. ليه؟ قال له هي الغنية مو لهذا الشاب، قال لهم هي فرصته انه هو يغني مع خوليو، هو فرصته انه يغني معي انا، انه فرصته انه يخليه يعني يبين، انه يخليه يبين. قال لهم هي الغنية مو لإله. عم شيء قال له الطبع كثير واطي، ما عم تطلع يعني ما عم يقدر لا يحس فيها ولا يعمل فيها شيء. قال له بنجربها مرة ثانية، رجع جربناها مرة ثانية، رجع قال له لا لا الغنية مو لإله. فأنا هون صار ودنية حمر ومناخيري وخالص. فدغري ما دام لك كانت نازل من فوق يعني، نزلت قالت لي خلص عادي ما في كذا هيك. فاجى ميشيل قال له ممكن طب بس نعليها شوي. نزل نزل. قال له شو نعليها؟ قال له شوي بس نعليها شوي لحتى اقدر اطلع صوته. قال له ايه okay. ما في عدد ثواني، ثواني ميشيل. عليته على السي دي او مش على البيانو كان عم يدق وقتها. ايه لفوق ميشيل نزل قال لي بتطلع كل شيء عم بال. قال لي يعني اذا ما مزبطت لكل شيء يعني اذا ما قال okay عليها ما فيك تغنيها. فرجعت غنيتها رجعت غنيتها مرة ثانية، لا بدي اياك تغنيها، وصار بدي اياك تغنيها مرة ثانية، مرة ثالثة، غنيتها شي 4 مرات حتى مشي الحال وعمل لي هيك وكذا. رجعني طلع بجنن. انت؟ لا كيف حطيتها عم بحكي. بس كثير حلو، من قلبك مبين انه يعني كنت عم تحب شو كنت عم تغني. عيونه كانت عم بتفكر بالكلام. وحياة الله امبارح انت كنت عم تطلع فيه وفجأة تذكرت انه لا لازم اطلع بالكاميرا كمان. عم تطلع بالكاميرا، عم تحكي، عم راسك هيك. احنا عمالين نحس ان انت مسؤول من جوه، انك يا رب ما انساش. طبعا لا مو هيك، انت الاخوة بس الطريقة صرنا نحس ببعض زي ما كنا، يعني اللي هو بتغني بس. ايوه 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 فعلا مخضوض والله مخضوض. لا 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 والله الشكل احنا عشان حاسين احنا مش كنا وقاعدين معاهم عمالين يا رب يا رب، يا رب، كلنا قاعدين عمالين نعمل كده، كلنا قاعدين اعمل ايه؟ ايوه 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 انت عارف يا حبيبي كمان انت انت لما جيت غنيت بقول يا رب ما تغلط. مين حبيبي؟ حد تاني. انا ما لا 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 احنا ندق كمان طويل حبيبي بالظبط 3 كوبليهات، 3 هيك والله والله انا قاعد عم بقول. والله انا انا وين كبيت كلمة؟ بدك اياهم؟ نعم. لانه استغربت مثل تلبسي اللي تشربي فيها. امبارح في استغربت. هيدا لانه من الفان. يلا ما عاد شربت في اكثر تتداخل.